كنت فاكرك هتفرحي فيا لما اجع، لكن لقيتك بالعكس واقفه جاري وبتسندي في ظهري وبتجويني علشان ارجع من جديد. حسيت قد ايه انا كنت قاسي عليك يا جوي. انا كنت بقول يعني يجرى ايه لو نسامح وننسى اللي فات ونعاود من جديد. وصدقيني يا بنت عمي انا ما بقتش عبد الرحيم بتاع زمان. اللي فيه طبعا ما بيتغيرش يا عبد الرحيم، ما تضحكش على نفسك. لا يا غالية والله أنا مش جاي أضحك عليك بكلمتين. اللي بيجرب من الموت ويعاود للدنيا تاني بيتولد من جديد. أنا جاي أقول لك إن أنا لسه شريكي وإنك هتفضلي ملزومة مني حتى لو كل واحد مننا راح لحاله. تعرفي ليه؟ لأنك نور دنيتي، لأن مفيش حد دق باب قلبي بحرك المشاعر اللي جواي غيرك انت يا سارة. حبك كان سهم صايب في قلبي. جسر الكلام، انا هتكلم مع شريف احدد معاه ميعاد الطلاق وكل حقوقك هتوصلك يا بنت عمي وبزياده كمان. السلام عليكم. عبد الرحيم، هو انت ليه بتعمل فينا كده؟ ليه مصر طول الوقت تكرهني فيك؟ وكتاب الله ما كان قصدي. الغيرة نار عامية يا بنت عمي. أنا ما انكرش إن أنت عندك حاجات كتيرة أوي حلوة أوي وحاجات أنا طول عمري نفسي فيها. ساعات أنت بتبقى وحش أوي معايا. بجد. طبقت على اليد اللي اتمدت عليكي. صدقيني، طبقت على يدي لو اتمدت عليكي تاني. أنا سمعت كل كلامكم. ابن عمك قال كلام يفتت الحجر. ما كنتش عارفه انك بقيت شاعر يا عبد الرحيم. انا مستعد اقول لها كلام اكتر من كده واغني لها على الربابه كمان. ها قلت ايه؟ قوليها عاد لاجل النبي. تروحي معاي. السكوت علامه الرضا. ماشي عبد الرحيم، ربنا يخليكي لي يا غاليه. واتش إت، ما تخليش حاجه تفوتك.